السلام عليكم. اليوم راح نهضروا على لو تكست هيستوريك. سي كوا ان تكست هيستوريك؟ كيفاش نعرفوا بلي هذا سي ان تكست هيستوريك؟ شنو هما لي زيليمون اللي يتميز بهم لو تكست هيستوريك؟ ان تكست هيستوريك هو اللي يحكي لنا حادثه تاريخيه اللي نسموه النص التاريخي. غادي يحكي لنا حادثه تاريخيه. شنو لي زيليمون اللي يجوا دون ان تكست هيستوريك؟ غادي نلقاو لي دات، نلقاو لي بيرسوناج ونلقاو لي ليو. بون، هاد لي تخوا زيليمون هما لي زيليمون اسونسيال اللي نلقاهم دون ان تكست هيستوريك. لي دات، شاك دات لازم تكون مربوطه بليفينمون تاعها، ما غاديش يعطيك اون دات بلا ما يعطيك ليفينمون تاعها. لي دات لازم يكونوا قدم، ما تقدرش تسيب لي دات جدد، تسيب لا دات تاع البارح ولا البارح ويقول لك بلي هذا تكست هيستوريك. بون، لي بيرسوناج و لي ليو راح يكونوا مشتركين في حاجه واحده، يتشاركوا في حاجه واحده اللي هي لازم يكونوا غيال. سيتادير ما يقدرش يهضر لك على اون هيستوار غيال ولا دون ان تكست هيستوريك يعطيك دي بيرسوناج ايماجينير. باغ اكزومبل يحكي لك على الثوره الجزائريه ويهضر لك باغ اكزومبل على يقول لك من لي بيرسوناج تاعها كان حاضر فيها باتمان ولا سوبرمان، ما يقدرش. لي ليو كذلك، لي ليو فاني يكونوا الاماكن تكون حقيقيه، المكان اللي صارت فيه الحادثه التاريخيه يكون حقيقي. دوك لازم نعرفوا لا ديفيرونس اونتر ان تيموان اي ان تيموانياج. ان تيموان هو اللي كان شاهد على الحادثه، الشاهد هو لو تيموان، كان شاهد على الحادثه التاريخيه. لو تيموانياج هو الكلام اللي راح يحكيه لنا اللي كان شاهد على الحادثه. باغ اكزومبل نجيبو مجاهد يحكي لنا على الثوره الجزائريه. هذا المجاهد كان حاضر في الثوره الجزائريه، نقولوا عليه ان تيموان، عاش الحادثه. الكلام اللي راح يحكيه لنا على الثوره وراح ننقلوه حنايا نديروه دون ان تكست هيستوريك باغ اكزومبل، راح نسموه لو تيموانياج. سيتادير دون ان تكست هيستوريك شي اللي مكتوب اونتر غيومي نسموه لو تيموانياج. في لي بروشين فيديو راح نشوفوا كالكو ديتاي اخرين على لو تكست هيستوريك ونزيدو نفهموه اكثر وبالك نديرو ان اكزومبل عليه. دونك دمتم في رعايه الله وحفظه والى اللقاء.